السلام عليكم سي ايوب، حياك الله. كنحييك وصافي لونطو كيما نقولوا مده هذه ما شفناك السي ايوب، زياره ميمونه ومبروكه. كنحييك بهذه المناسبه، كنقول لك سنه هجريه سعيده علينا وعليكم وعلى الامه الاسلاميه قاطبه، باش ما تمنيتوا ان شاء الله وبمزيد من السلم والسلام والامن والامان على الامه الاسلاميه. مينا استادروا الدلع الوزيود، الدلع المزيد دايس الماكله، الدلع يصبح. سي ايوب كما كتعرف الاجواء الحمد لله مستقره. سي ايوب بالنسبه لاجواء صيفيه بامتياز تبارك الله. الحراره تبارك الله راه كتوصل لواحد المستويات مرتفعه. بالنسبه للتمور راه مستقره خويا ايوب. كاينين كنضيفوا بعض الفواكه الجافه اللي هي كاين واحد الاقبال شويه عليها في هذا يعني في هذا الصيف هذا. والاقبال هو اين الجان استادروا اين الجان استادروا بالنسبه للاقبال وبوبرين وين استادروا قاين الجان الماكله اذا زيود اذا دلع قضا سبحان الاقبال بلا مري واذا دلع 600 زيت تمشي 40 دولار 56 واستقص وتقول شنو اوطويام زواج سكو 7 دراهم 6 دراهم 8 دراهم خويا سكو غاز استادروا اذا دلعت 60 دورو 80 دورو 70 دورو 50 دورو ديال اذا دلعت هذا الشنيحه الجان الشنواجو ما زايد رخا. وبالنسبه للسوق اخويا عامه ناقص على العموم اللي ما يمكن راه في بالك بان ما كايناش الجزاره. يعني اللحوم راها ناقصه، ويعني بهذه المناسبه كنتمناو من الله هذا الاخرين المسؤولين يقادوا لهم شويه القرنه، باش لان بزاف ديال الناس يعني كيجيو باش يتقداو اللحوم وما كيلقاوهاش، ويعني وكل قطاع هنايا في السوق راه كيكمل الاخر. وباش نحافظوا على هاد لي تراديسيونيل ماروكان وعلى يعني الثقافه ديالنا اللي كتجلى في الاسواق الشعبيه. حنا كنحافظوا على واحد الموروث ثقافي اللي هو شعبي. نتمناو من الله يعني ما يحرموش المجتمع المغربي من هذا الثقافه اللي هي فعلا كنشوفوا فيها جودنا وكنشوفوا فيها ادواتنا، وباقي فيها يعني صراحه في السوق. الصراحه في السوق يعني مازالين واحد الحوايج اللي هما تقليديين بامتياز اللي ما يمكنش نلقاهم في لي سوبر مارشي ولا في مثلا في لي بلايص اللي كما كنقولوا في اي بي. بالنسبه لخو الجاليه مازال السوق شويه في الاخوان السوق يارخو بالنسبه للكزاد وهذا بو الكزاد وهذا بو كسوم اللي زوزنا كسوم هذا الشيء ديال الاضرابات خويا كسوم خاو دوزي حد. ايوا بالنسبه للسوق هذا الحمد لله البركه قاقتين بالنسبه للسوق البركه بلا الناس القليل اللي يخسر الكثير بنادم هذه قناعه ديال البركه تيري بالنسبه لي ولا نقرقوا ولا الدلع يصبح 6 دروق الاثمنه مناسبه. الدلع يصبح بالنسبه لي مليون عاود مليون ناقص 10 دور. واش هما الحمد لله زعما اللهم لك البقاء موجود، ثمن مناسب يسر من الطريق، اللهم لك ثمن مناسب اي واحد يسر الساردين وطواري وسوغو بريكا وين شهر ويقضى قيم شويه الساردين يسمى سبحان الله متناول الجميع. من خطوه الساردين 26 دورو ايوا غادي شامو نحسب 20 دورو شنو قضيه 20 دورو قشتين ديانيتين بسوغ بنيسات 20 دورو شهر رانيا 20 دورو الحمد لله يعني بنادم هذه يسر. سيدي ايوب بالنسبه للمتطلبات السوق يعني كاي سوق يعني حنا صراحه ما واش هو اللي كنتمناو من المسؤولين انه كاين بالنسبه لنا حنا كقطاع التمور مثلا عندنا شويه بالنسبه للدخله مثلا عندنا شويه الغلاء. وحبذا الا كان في كما كنقولوا في لي ستاتيستيك ولا في الحوايج اللي نزيدوا السوق ما نزيدوا لي طواليط هذا يعني هذا هو. والمشاكل يعني لا تخطى اي قطاع اخويا. حنا كنتمناو منهم يحسنوا من المستوى ديال السوق وما يهمشوش. هذا هو اللي كاين اخويا ايوب، يعني يحسبوه كموروث ثقافي ديال كتميز به الدوله المغربيه. هذا هو اللي كاين اخويا ايوب. حفظك الله، بارك الله فيك. خويا تشغينا هذوما الخو بالنسبه ليش الحمد لله غير واش المشكل التسقط عادي بسم الله توكل على الله سرو سيدي سلمان توكل على الله ايها الناس مار. بالنسبه للمشكل وانت في الحق تقول المشكل يجي النداء ان المسؤولين السوق يعني فهمني غلا قلت الاغلبيه التجار دا تدير خاص نضاد عصار دا امشي ندو تشاولو ثم زيدتي بكش فهمني غلا يعني نتمنى ان شاء الله المسؤولين
غاس الاستطاعه انا غنسمو ناقش خطو الجاردن السوق فهمني غدا سمو شويه غنجيش ندوتشا شنو نمشي انا مو غتيري مختص الصالي انا تور تدين خاك دوار تا هو تزاجيد وخمر الزجاج من مشى من هذا الزجاج مشى نكعرف من يمشي نتيري مختص مو الصالي الدوتشا باش تبع نم تكون خاص تهضر على صار على الاقل هذه الزجاج انت تو خو باش تحضر تمزيده يقوش واش يعد بالنسبه للشين بالنسبه للشاب هذا وزما تسمح لك سلمان حوار تمزيده دستان يعني نتمنى زي المسؤولين السوق شن المعاونه مو شن المبادره يا مو الكنيج مشان مختص الصلاه دوت شن تعذرن خل غسموني خطو الجار خطو الجار ما رسمون خاص شويه اش زي واش باش ولا دي زاع الشمس زوار اسمونا موج البركه انا نعذر شويه شن تسيمه دوت شن تيري مختص تسمى الصلاه اللعيبه باش تبني بعدا بنادم استوض لورا الصلاه هذه الزج والحمد لله بالنسبه تسمى المشاكل يعني واش المشاكل يودانا قد ساعه قناعت به خوش جيف نسدوها ماشي يعني بنادم شوف الانسان ما يسد يخدم الشغل يسوي جيف نس وجو يصدع الا مرة بنس المشاكل قد يوقف جيف نس وتطلع الزواج السليم للجميع ديال ربي اتساع للجميع ديال ربي رزق الجميع تحياتي لكم تحياتي للمشاهدين الكرام وتولى غنسلم تحيات المغاربه الجاليه النغدي الخارج ونقارن نتراجع كنيو مرحبا بكم إذا ما نبقى نوحشي كنيو مرحبا بكم غانا